واش الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما العادة غادي ندخلوا غادي نشوفوا الناس اللي صيفطوا لي فيديوهات في انستغرام وشكون اللي غادي يقدر يضحكني عاوتاني باش يشارك في ال challenge اللي كندير في الحساب ديالي في انستغرام. بالنسبة للناس اللي ما فاهمين والو حاليا في هذا الفيديو هذا هو ال compte ديالي في انستغرام، حاولوا تدخلوا ليه باش تفهموا مزيان كيفاش داير هذا ال concept هذا وكيفاش انت تقدر تشارك في هذا ال challenge هذا، ومن هنا غادي تطلع ال compte ديالك في الانستغرام. ولكن قبل ما نبداو في الفيديو ديالنا بغيت نفكركم باللي كاين giveaway في هذا الفيديو هذا على التعليقات اللي غادي يكونوا في هذا الفيديو، ومن التعليق اللي غادي يربح فمون 100% غادي يشارك في ال challenge في انستغرام، عنده 24 ساعة غادي يدوز في story ديال انستغرام. يلا الشباب نتلاقاو مورا ال intro باش نشوفوا الميساجات ديالكم والفيديوهات اللي صيفطوا ليا. 33 34. المهم هنا فين حبسنا ذاك النهار الشباب، غادي نكملوا دابا ونطلع واحد شوية على هذوك صحاب دوزني عافاك وكذا. المهم هذوك اللي ما بغاوش يديروا الشروط ديال المشاركة، نبداو بهذا الدري هذا صيفط لينا شي فيديو ندخلوا نشوفوا كيفاش ال plan ديالو. ما ضحكنيش الصوت، ما ضحكنيش. حامض حامض. شحال هادي؟ 260. شحال كاع؟ 260. حسب فابور، حسب فابور. كتبدا غير الضحك. الشباب عندكم شي واحد يتصيدنا؟ مسكينة شكون صيفط عليا الطنجاوية؟ واش كتفكر في داكشي فاش كنفكر؟ الطنجاوية ضاحكين بالرجولة. كاين الفيديو ديال طالع اصلا دابا طنجاوية مطلع على طنجاويين. انا واخا زعما مليون في تيك توك هادشي كامل وزعما هادشي كامل كنحس براسي عادي، زعما كنبغي نتمشى وداك الشيء. ويه راه نفس الفكرة، حتى انا واخا عندي 100 K في تيك توك كنقول خليني نتمشى معاهم في الارض، فهمتي، ما نطيرش، كنقول اجي تنفس معاهم الهواء، الهواء كاين. اش بان لكم الشباب؟ عندي 50 K في انستغرام، اش بان لكم نبقى نطير؟ بقيت نتمشى معكم في الارض الشباب. واحد خونا صيفط لينا نكتة، واحد خونا كان غادي وهو يموت. ضحكوا ضحكوا على العار. واحد النكتة الشباب غنزربوا عليها دغيا دغيا. قال لك اسيدي هاد واحد جوج عيالات، وحده فرنسية عندها كلب سميتو جاك، وحده مغربية عندها كلب سميتو حمو، مضاربين النار. ديك فرنسية قالت كلبها جاك، جاك l'attaque، هي تنوض. المغربية قالت حمو عطيني مو. صافي يلاه زوينة عاوتاني، هادي زوينة، هادي أول نكتة غتضحكنا نقبلوها. المهم شباب باش نتفقوا على واحد القضية اللي صيفط هاد العلامة هادي، هاد العلامة اللي فيها 100% بلا ما يجاوبني باقي. المهم راه تقبل، يعني اللي صيفط لها هادي يعرف راسو تقبل بلا ما يجاوبني باقي. الا حطينا لك مغربي وقولي شكون اللي تختار؟ اختار اخويا، اختار مغربية. علاش مغربية؟ مغربية، مغربيات، عربيات، بنات البلاد، بنات البلاد. والقاوريه؟ قوريات اللغة عندهم، عندهم ما عرفت هاد الشيء كيهضروا بشي لغة ما فهمناش. ياك اخويا. واه دابا خويا تختار المغربية. اختار مغربية اخويا. الا حطينا القاوريه ومغربيه شكون تختار؟ قوريه. ياك ما بقاش مغربية. واه خويا وهاد الشيء اللي كاين. ياك اخويا. دابا انا كنضحك على راسو كنضحك علينا حتى حنا، وضيع علينا دابا دقيقة ولا ما عرفتش شحال هادي. الصاد عيان عيان. راه يا مصيفط ليا حنا ما ندوزوش زعما حنا والو زعما والو زعما. شوف كي دير، شوف كي دير. راه صيفط شي فيديو كضحك المرة الجاية نجي لك. خصك تسوق باش تجي جبت تاي. يا غادي غادي العظيم. صيب بوفرو. قال كاين وراني الكمال، قال الحمد لله. خصك تسوق باش تجي. لا لا برو، لا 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 ضحكني. المهم هادشي اللي يفهموا هذا الفيديو هذا حاولوا نديروا لكم الترجمة. المهم راه باينة، قال لي اودي راه خصك تسوق لي لاجر داك اتاي باش تطلعوا من الكاس، مع الكاس طويل. قال لي خاصك الكونفلور. المهم الشباب هاد الدريه صيفطات لي 4 دريلات تقريبا. المهم كما قلت لكم راه كنختار فيديو واحد هو اللي غنتفرج فيه، يعني ما نتفرجش في كلشي، نعزلو واحد الفيديو هذاك اللي جاي الوسط. نعزلو هذا. خرجت دابا نطيح على خاطري هاك، وعندك تعطيها عليهم، ما سوقكش ندير اللي بغيت. بصح انا متفق معاك، عمرك تخلي شي واحد يقول لك اشنو دير، ولكن واخا مارك عليا نصحني بيلانتي حيت الساعة تزادت وليا، واخا مازال ما تماركاش. انا فرحان بالبيلانتي، فرحان بالبيلانتي، فرحان بالبيلانتي، وليا وليا ماشي بيلانتي لو تقعد هكا وما تعطيهاش اليوم. ها العار لا قال لي صاحبي اللي مارك عليا تاع ما يدخل فيا، خذوها. شكرا اخويا لحظتك، شكرا اخويا لحظتك. على الاقل كنحس براسي حر. شاد ال niveau الشباب، شاد ال niveau، هادشي راه حامض. لما كاين اللي كيهربوا ليا قد دوزني، please please no، please no، ما دوزيش حتى ديروا الشروط. عندك 200 درهم اخي عصام، دير صبعك في ودنك وما خصكش تسمعني. دير صبعك في ودنك عصام، كتسمعني؟ لا. عندك 200 درهم اخي عصام، دير صبعك في ودنك. دابا هذا ما هضرش من قبل، المهم ضحكنا نص ضحكه، نقبلوه ماشي مشكل، قبلوك خديجة. زيد هاد الدريه الثانية نقبلوها ماشي مشكل. زيد اسيدي عاوتاني نفس ال message، دوزني في شي اغنية ندوزك في ال journal. عيان عيان حفصة، هادشي حامض عندك في الفيديو. ايوب عفاك ولدي جيب ليا معاك شاورما فاش تكون جاي، واخا الوالدة واحد شوية راني جاي، وجيب لخوك ياسين حتى هو واحد. ياسين حط داك التليفون لا جاي يصمك امك. لا والله الطمامة اللي كدير معاك. ودي يعني نقبلوك معاها. مشكلة الله يسمع لينا من الوالدة وحق الله. بدي راه كرهت الدوش، كرهت الدوش في الصغر ديالي بزاف. هاد الحكان هذا قرب إلى العذاب. شوفوني. دابا هذا راه ما ضحكنيش، خلعني، حسيت براسي بحال انا اللي طاحت عليا هذيك الحجرة. ماذا ستقولون يوم القيامة؟ تقولون الله إننا كنا نخوض ونلعب. يا فاسدون عودوا إلى الله، الله أكبر. أنت الآن تبوسها وهي حرة، تزوجها تزوجها. ماذا ستقول؟ وصاقي. لا لا ناضي ناضي. هذا اللي درتيها مشكلة مع هذا الشعب، والله إذا توحي معاهم باش ما درتيها توحي مع هذا الشعب هذا ما يمكنش. عيان. كنت ماشي في الطريق لا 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 لا، دوست في حتة خرا لا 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 لا، قطعت. ودي اش غنقول لكم، راه صعيب نضحك الا ما كانتش شي حاجة اللي طالعه في ال niveau كتضحك ديال بصح، راه ما غاديش نضحك بهاد التفاهة هادي. السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم الروبه ديالي الثالثة، يعني سلطة العظم، عبارة عن المكونات اللي فيها ها هي باش توضح لكم الامور مزيان. شتيها فيها الجبن خالي من الدسم، فيها الميص والرز البسمتي والميص والثوم، الثومه يعني طيب في الماء ديال الماء. بلا ما نهضر. الصراحة هادشي كامل ما كيضحكش الشباب. المهم ما وقيلا انا اللي ما عنديش الخاطر، لا نتوما اللي حامضين، وحده في الجوج. بصح لي نتوما اللي حامضين، واخا انا بيني بينها غير خير فيه احسن. دير شي بحال هاد الناس هادو، واش ما فهمتش باش كيكتبوا، واش بيديهم لي تعقلهم باش كيفكروا ولا شي حاجة اخرى. دابا العار اللي فهم هادشي يشرحوا ليا، ما فهمتش انا بعد، والله ما فهمت. النفس تاعك ما نسمعوش، نفسك ما نسمعوش. النفس تاعك. دابا هاد الفيديو واقيلا النص ديالو غيكون بحال هكا. يلا انا فهمت انا فاش علاش كتبين فيما مشيتي كاينين المغاربة. اصيب ناضي بروك الدخل قبول قبول 100% ناضي. باقي هاد المغربي هذا راه درويش هادشي. والله اليوم ما غنقتلو. حاج عليك. مالك؟ او واحد السليب عندي في البيت ما خذ السليب ديالك خليني نعس. والله. الله اذا كاموني هاد خونا هذا ذاك الله، والله اذا فكرني عافية بدل تبرايش كدير فيها زعما راه انا اللي كاين. كتشوف المعقول كترجع للور. المغاربة ديالنا راه كما كيقولوا كيخافوا ما كيحشموش، هي هادي دابا. يا ربي يا ربي سلط عليا شي كلب من كلابك، يا ربي سال عليا باب النار. ارحم الراحمون في السماء وما ارحموك في الارض، ارحموا وخواتكم في الارض وما ارحموك في السماوات، ارحموا احبابكم في الارض وما ارحموك في السماء، ارحموا اخوتكم المغاربة وما ارحموك في السماء. ارحمونا يا اخوتنا، يا اخوتنا الاحرار. اييه. 头疼，咋又头疼了？吃假饼吃的。吃夹饼还能头疼啊？你吃你也疼啊？不可能啊！我吃我也不可能。哎呦我的妈！ زعما انا كنتسنى يلقى ديك الخبزة، ديك اللعيبة اللي كاع كارمه ولا شي لعبه، ولا يشد يضربو على راسو ساعة دار 3 بوند. اليوم رانا هنا، يا وليد الطاري. اليوم رانا هنا. خويا ادم عيان حامض الله قالت لك ورد follow ان شاء الله. انت فين كنعرفك، فين كنعرفك باش نرد لك follow؟ اللي كنعرفهم ما ردهاش اليوم، بقيتي انت. Buka jokin mana? شريت chargeur ب 70 درهم، حطيت التليفون يتشارجا فيه 6% ونعست. ملي فقت لقيت فيه 2%، قطعت ال chargeur وهرست التليفون. شوية دخلت الوالدة قالت لي الدور رجع ولا مازال؟ ما ضحكنيش للاسف، للاسف الصاد ما ضحكنيش. هادي كنت كنفكر فيها ديما في الصغر، كنت كنفكر في هاد القضية كنقول يا نجي كلب انا عضو حتى انا ماشي طلق مني. كانوا كيجوني هاد الافكار هادي بصح صدقات، بصح ماشي غير انا اللي كنت كنفكر فيها. خلينا نقبلوك. المهم الشباب بركة علينا حدينا فيديو الجاي عاوتاني غندخلو شي وحدين اللي غادي يشاركوا في ال challenge الجاي. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو الشباب، نتمنى تكونوا ضحكتوا واحد شوية ونشطوا. المهم الناس اللي شاركوا كما قلت لكم راه كاين giveaway في هاد الفيديو، كثروا من التعليقات في هاد الفيديو هذا، غادي ندير السحب على واحد التعليق ومولاه غادي يشارك في ال challenge وغادي يدوز في الصورة 24 ساعة. هادشي اللي كاين، نشوفكم في فيديو الجاي، تهلاو.